جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. جو كتير ظريفة، معك حق. أنا آسفة كتير توينكل، ما بعرف وين كنت صافنة، أنا بشلك الأغراض. أنا بعتذر مرة تانية. خلص مو مشكلة. شوف هالفيديو، كانوا مخططين يعملوا هيك. طلع عليها، هن بكل سهولة بدلوا قنينة المي بالسم. حتى الخالة ليلى متورطة. بهالطريقة توينكل رح تنفض، وانت اللي رح تنفضح قدام الكل. ما عم اقدر صدق هذا الشيء. يعني كيف توينكل بتفكر انه تهددني بهالطريقة البشعة كتير؟ وليش لا استغرب؟ اساسا كان لازم اتوقع هالشيء، لانه الغدر والخداع صاروا من صفاتها لتوينكل. أنا آسفة يا كونج، بس اضطريت ألعب هاللعبة. أنا ما بدي أخسرك ولو شو ما كان الثمن. نحن كثير معجبين فيك وحابين نعمل معك. يا ريت تسمعوني شوي. ايه.